السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وحياكم الله في مقطعنا لهذا اليوم. اليوم إن شاء الله بكلمكم عن الكشافات اللي أنا مركبنها فوق على الموتر، فوق عند البونيت. وايد شباب سألوا عنها ويبون يعرفون عنها وهل هي زينة ولا لا، وسألوا بكم ومن وين. فاليوم إن شاء الله بكلمكم عنها وبراويكم إياها. مقطعنا اليوم بيتم تصويره في الظلام، مع أن الدنيا منورة، لكن اليوم إن شاء الله بداية المقطع بتكون في النور ونهايته في الظلام. لا تنسون اللايك والسبسكرايب وتابعوا ويانا المقطع. كشافات اخذتها من محل جرين اوتو ووركس في راس الخور في دبي. سعرها كان تقريبا 1100 درهم. اعرف انه شوي غالية، وسمعت انه موجودة في السوق الصيني بسعر ارخص، لكن مو متأكد، ما صرت. فخلني اكلمكم عن الكشافات واراويكم اياها. هاي هي الكشافات اللي ركبناها في محل جرين اوتو ووركس، في واحد هالصوب وواحد الصوب الثاني. فبراويكم اياها من قريب عشان تشوفون بالضبط كيف هي. هذا الكشاف من قريب، هالاول وهذاك الثاني. طبعا السعر اللي قلت لكم عنه شامل التركيب والقاعده. شوفوا كيف راكب على قاعده تحت. هذا الليت في النص الكشاف ابيض، على الاطراف الكشاف برتقالي وفي لواحات برتقاليه. خليني اراويكم توصيله الوايرات من داخل كيف. لاحظوا كيف توصيلته وايد جيده، يعني شوفوا مو بان المكان خايس وايرات وهذا، لا بالعكس، تركيبه وايد نظيف. حتى هالصوب شوفوا كيف نظيف. الاريال مال الجمس هني شوي يخرب شويه، بس مو بوايد، يعني مو بشيء انه بتلاحظونه. وهالليتات طبعا صينيه مو بالامريكيه، الامريكيه اغلى، فانا اخذت الصينيه وبشغلها ان شاء الله في الليل وبراويكم ادائها وقوتها واللواحات البرتقاليه. حق تشغيل الليتات شيء في الصين، الفص الاحمر اللي على اليمين والازرق اللي على اليسار. الاحمر حق الكشاف الابيض، الازرق حق البرتقالي. الازرق اذا شغله مره يشتغل الليت البرتقالي الثابت، اذا اسكره وشغله مره ثانيه على طول تشتغل اللواحات البرتقاليه. في شيء مو بوايد اوكي في الليتات. الحين مثلا هني الليتات، انزين بشغل الليتات. هذا الليت الاحمر وهذا الازرق. شوفوا كيف الليت وايد قوي، فالاضاءه تعور العين، خاصه حق حد جالس على اليمين الاضاءه شويه تعور العين. بس طبعا هالشيء يتعدل ببساطه اذا مثلا ركبتوا سويتش نفس السويتش اللي في النص، يعني السويتش نفسه ما يطلع ليت. خلنا نبدا نجرب نشغل الكشاف. الحين مثل ما تشوفون قدامكم هالكشاف، شوفوا كيف وايد ضارب في البونيت. لو تحسون شويه ضارب في البونيت، هالشيء شويه يأذي شويه. يعني تقدرون تلفون الكشاف اللي على اليسار مثلا شوي يسار، واللي على اليمين شوي يمين، وما بينعكس على البونيت، لكن شوي هالشيء يأذي. الليت قدامكم مثل ما تشوفونه على الباب، بسكره وبرد افتحه. هذا الليت زين. خليني اراويكم اياه ويا الديم كيف. الحين هالليت وهذا الديم شوي نازل. شوفوا مثلا بسكر الليت، بشغل الديم، شوفوا الديم لوين، الليت اعلى. هاي هي الكشافات من برا، خلنا نقرب منها شويه. لاحظوا كيف على الطرف البرتقاليات مو بشغالات، الحين بس الكشاف الابيض شغال. وهذا قدام. هاي الليتات يمكن انتم هني تشوفون انها قويه، لكن هي في الواقع وايد اضعف مما انتم متخيلين. يعني مو بالقوه اللي انتم متخيلينها. بتدخلون البر ما بتحسون بفايده كبيره من هاي الكشافات. فايدتها جدا بسيطه، تراويكم اللهم مستوى اعلى، الضوء يكون على مستوى اعلى. وهالشيء غالبا في البر ما تحتاجونه، يعني يمكن في اليبال اكثر، لكن فايدتها عاديه يعني مو بوايد انه خطير، وهذا عاديه الفايده. خلنا ننتقل ونشوف الليتات الصفراء. الحين نشغل الليتات الصفراء.
هاي الليتات الصفراء. لاحظوا كيف الليت نفس الشيء، بعد شوي يضرب في البونيت لكن مو مثل الابيض، انعكاسه شويه اقل. خلينا نشوف الليتات من برا. هاي هي الليتات الصفراء من بعيد، خلينا نشوفها من قريب. هاي الليتات الصفراء شوفوا شغاله على الطرف، الحين الوسط ما في شيء بس على الطرف. هاي الليت اراويكم اياه من زاويه بعد مثل ما تشوفونه. طبعا في الثابت اللي هو مثل ما تشوفونه، وفي اللي وامض اللي مثل فلاشر. فالحين بسكره وبرد افتحه عسى يشتغل الفلاشر. الحين اشتغل الفلاشر، شوفوا هني الفلاشر او اللواحات شغاله. خلينا نطلع ونشوف اللواحات من برا. هاي الفلاشرات من برا، انعكاسها جيد مو بضعيف هني بعد. طبعا الفلاشرات هاي او اللواحات نحن نستعملها اكثر مثلا يوم اطلع ويا فريق انقاذ الامارات اساس تنبيه الناس انه مثلا في شيء مثل الاربع شاير. تخيلوا مثل الاربع شاير. خليني اراويكم اياه من قريب. زين الحين السؤال، هل اقدر اشغل الضوء الابيض مع اللواحات او الضوء البرتقالي في نفس الوقت؟ نعم اقدر. خلني اراويكم الحين انا مشغل الكشافات البيضة ويا اللواحات. بتلاحظون انه ما يبين وايد، بس هو ما يبين وايد من الواجهة. لو اسير على الطرف بيبين احسن. لاحظوا كيف؟ وطبعا يستوي حتى انه يكون الضوء البرتقالي ثابت. خلني اراويكم اياه من قريب عقب براويكم اياه والضوء البرتقالي ثابت. هذا الضوء البرتقالي وهو ثابت ويا الكشاف الابيض. وهذا بعد من زاوية ثانية. هذا الكشاف. بهذا نكون ختمنا وياكم مقطعنا لهذا اليوم. إذا عندكم أي أسئلة أي استفسارات اكتبوا لنا إياها في التعليقات تحت وبنرد عليكم بإذن الله. لا تنسون اللايك والسبسكرايب. وبعد بخبركم عنها شيء أنا مركبنها من تقريبا سنة أو أقل عن سنة بشوي، والمطر ما خربها، يعني مطر رملة الحمد لله الليتات أوكي. حياكم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.